تحية لكم مشاهدينا واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج معكم من حوران الخير. حلقة جديدة وقصص جديدة وحكاية جديدة سنكون وإياكم فيها ضمن أحياء مدينة درعا. بطبيعة الحال جوائز هذه الحلقة النقدية مقدمة من فاعل خير في حي السبيل بمدينة درعا. أما بالنسبة للقسائم الشرائية في القسم الأول مقدم من مجموعة غزلان التجارية، وهو عبارة عن قسائم لكسوة العيد، والقسم الآخر مقدم من سجاد صيدا في محافظة درعا. تفاصيل شيقة بانتظاركم، حطوا لنا لايك وتابعونا ويلا سوا. عايشة لي أختي وعندي والدتي متوفيين. الحمد لله شايف الأوضاع الدنيا. يعين الله. يعين الله الواحد. شو عم تسوي؟ أنا عرباي ما في شغل. مرحبا. هلا هلا. شلونك؟ الحمد لله. كل عام وانتم بخير. انت بخير. رمضان كريم. انت علينا وعلينا. الله يخليك، تعرف فيك؟ محمود احمد خياطنا. ابو شو محمود؟ ابو حاتم. ابو حاتم؟ اه. والله عاش لسامي ابو حاتم. شلون امورك؟ الحمد لله، انت شايف الاوضاع الدنيا. بعين الله. بعين الله الواحد. شو عم تشتغل حاليا؟ انا عرباي ما في شغل. ما في شغل نهائيا؟ اه، سيطروها جمعية. بعين الله، الله اللي بيرزق. الله اللي بيرزق. شو عندك اولاد؟ ولد وبنت. الله يخلي لك اياهم، شو اعمارهم؟ واحد 4 سنوات وبنت شهرين. الله يخلي لك اياهم يربوا بعزك. الله يسلمك. ابو حاتم. ابو حاتم. ابو حاتم، احنا برنامج مسابقات، شارك معنا؟ شو بدنا نشارك؟ سؤال وجواب، شو رايك؟ يلا. جاهز؟ جاهز. طيب يلا. السؤال الاول بقول لك، ابو حاتم، خمستين خمستين وخمسة قديش؟ 15. ربحت معنا أول جائزة، هي قسيمة كسوة عيد بقيمة 150,000 مقدم مجموعة غزلان تجارية. هاي أول واحدة. ماشي، هاي للولد الأول. ايه. بتجيب له أواعي. ايه. الثانية بنت. ايه. الله يخلي لك إياها يا رب. يلا بلكي يلا تربح أواعي للثانية إن شاء الله يا رب. السؤال بقول لك، شو هو الإشي يلي ما بنستفيد منه إلا إذا كسرناه؟ شو هو؟ البيض. والله إنك بطل. إن شاء الله مبروك. هاي قسيمتين، كل قسيمة قيمة 150,000، تاخذهم تصرفهم من أي محل من محلات بدك إياه، مقدمات مجموعة غزلان تجارية. يا يسلم عليك. كل عام وأنت بخير. ألف خير. الله يخليك. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعرف فيك؟ نور الحمصي. الله يعطيك الف عافية. الله يعافيك. نور، شو بتدرس؟ هندسة معلوماتيه. اي سنة؟ حاليا رابعه، رح اطلع على الخامسة. ان شاء الله بالتوفيق والنجاح. الله يسعدك. نور، احكي لي كيف الوضع العائلي، وانتم مين عايشين؟ عايشة أنا وأختي، والدي ووالدتي متوفيين، والدي متوفي من 2016، والدتي متوفية من شي سنتين تقريبا. بس انت واختك لحالكم؟ ايه. في عمام، في اخوال بمحيطكم حواليك؟ والله هم حاليا بعيدين يعني عنا، يعني في شي بطرطوس، شي هون هيك. يعني انت واختك براسكم. ورب العالمين. رب العالمين طبعا. والله ما بيقطع حد. ايه صح. طيب نور، مش هيك؟ نور، نحن برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك؟ ايه اكيد. طيب. نحن اسئلة واجوبه، ماشي؟ كل سؤال له جائزته. اول شيء السؤال الاول بقول لك، شو هي اطول سورة بالقران الكريم؟ سورة البقرة. البقرة، برافو عليك، ربحتي معنا اول جائزة هي 50,000. اختك شو بتدرس؟ حقوق. كمان. انتوا بس بنتين، ما معكم اخوات شباب؟ لا، بس انتوا بنتين. طيب السؤال هو يعني على شو بتعتمدوا انتوا؟ في شغل، في مورد دخل، في هلا انا بعد انه بالوقت اللي ما يكون عندي دراسة عم بعطي دروس خصوصي، تاسع، عاشر، هيك. بكفي؟ بنقول مستورة يا جماعة. الحمد لله. الحمد لله، اي والله. الله ما بطح حدا الخير. اكيد. السؤال هو الاخير، ماشي؟ السؤال بيقول لك، شو هي عدد سور القرآن الكريم؟ عددهن 114. لا اختك. جبتوا أواعي ولا لسه؟ جبتوا أواعي ولا لسه؟ لسه بكير. طيب. السؤال هو قيمته قسيمة كسوتك، ماشي؟ انت بتقسميها بينك وبينك. السؤال بيقول لك، شو هو الشيء اللي ما مستفيد منه الا اذا كسرناه؟ البيض. برافو عليك، ربحتي معنا قسيمة بقيمة 150,000 مقدمة مجموعة غزلان التجارية. وكل عام وانت بخير. انت بخير. ورمضان كريم. علينا وعليك. لك ولكل إنسان ساهم بهالعمل الخيري أستاذ فراس. بابا متوفي، أبوي راح من الأحداث، ساكنين هذيك بدايتنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. يعطيك العافية خيي. الله يعافيك يا رب. شو الله يخليك؟ أم أميرة. أميرة عايش الأسامي. شلون أموركم إن شاء الله؟ الحمد لله تمام، نشكر الله. أميرة، إنها برنامج مسابقات، كنا هون حابين تشاركي معنا إذا ما عندك. أكيد أستاذ فراس. الله يخليك يطول عمرك يا رب. شو الوضع العائلي حاليا؟ أنتم مين عايشين؟ على شو الاهتمام؟ والله أني أرملة وعندي بنتين، والحمد لله أني بشتغل، شو الله بيسر الحمد لله. إيه والله. بركة فيك. الله يسعدك يا رب. يقويك ويرزقك. الله يخليك يا رب أستاذ فراس. البنتين شو أعمار؟ والله عندي البنت الكبيرة 14 سنة أميرة، وإسلام 12 سنة. شاطرين ولا مش شاطرين؟ لا الحمد لله. الأمان. هذا اللي مخلينا مرتاحين، إنه في تفوق الحمد لله. البركة فيك. الله يسعدك يا رب. كيف رمضان؟ الحمد لله الحمد لله، مثلنا مثل باقي هالناس، نشكر الله. الحمد لله. الحمد لله. حلو الواحد يظل متفائل. لكان أكيد أكيد لكان. الله يسعدك يا رب. أميرة، نحن برنامج مسابقات، عم تتابعينا على الفيسبوك؟ أكيد أكيد أستاذ فراس. السؤال الأول، ماشي؟ السؤال الأول، شو هو عدد سور القرآن الكريم؟ عدد سور القرآن الكريم. أعطيك خيارات؟ تفضل. 90، 114 ولا 125؟ 114. برافو عليك. ربحتي معنا الجائزة الأولى قسيمة شرائية بقيمة 150,000 مقدمة من مجموعة غزلان التجارية لكسوة العيد. الله يسعدك. هاي يعني فينا نقول إنه هاي كسوة العيد لأميرة. ماشي. السؤال الثاني أنا راح أسأله إسلام. إسلام؟ إسلام، شلونك يا إسلام؟ الحمد لله تمام. شاطرة ولا مش شاطرة؟ لا شاطرة الحمد لله. عم تتابعينا على الفيسبوك؟ أكيد. معكم من برنامج حوران الخير. الله شطورة ما شاء الله عنك. شو أكثر شيء شاطرة فيه أنت يا إسلام؟ رياضيات، عربي. 5 زائد 5 وقدهن مرتين و3 و2. 48. و3 و2. 48، 51. 50. 50. ربحت معنا الجائزة قسيمة شرائية بقيمة 150,000 مقدم مجموعة غزلان. يسلموا. كل عام وانت بألف خير. انت بخير. رمضان كريم. علينا وعليك. أخيرا ضحكة حلوة، خلي لي إياها دائما. أميرة، تعي يا أميرة. أميرة شلونك يا أميرة؟ الحمد لله. أميرة أنت أي صف؟ ثامن. ثامن. شاطرة بالرياضيات مثل إسلام؟ أنا بكره الرياضيات. وني وني. طيب يا أميرة، أميرة أنا حسألك سؤال خفيف هيك، جائزته جائزته أعطيك إياها مالية. السؤال بقول لك 55 قديش؟ 55 15. لأنك بتحب تقرأ رياضيات. يلا كل عام وأنت بخير. أنت بخير. الله يخليك يا عم. شكرا لك، مكثور الخير. شكرا علينا وعليك يا رب. شكرا لك ولكل انسان ساهم بهالعمل الخيري استاذ فراس. الله يسعدك يا رب، طول بعمرك. شكرا. مرحبا عمو. هلا. شلونك؟ الحمد لله. تعرفني فيك؟ نعم. شو اسمك؟ عمر. عمر شو؟ عمر ابو حمده. عمر ابو حامد. ابو حمده. ابو حمده، اهلا عمر. عمر، قديش عمرك انت؟ انا 13. العمر كله. احكي لي انت ومين عايش، كيف وضعكم؟ انا وامي واخواني. والبابا؟ بابا متوفي. الله يرحمه ويجعله مأواه الجنة. زمان متوفي بابا؟ اه. مين اللي بيشتغل بالبيت عندكم؟ ولا حدا. ولا ماما ولا اخواتك؟ اخواتك صغار؟ صغار ايه. الله يخليكم لبعض يا رب. تسلم. والاتكال على الله. الله ما اتكل على الله. جبتوا عيد ولا لا؟ لا. اسالك سؤال، إذا عرفت الجواب تربح معنا وعلي، ماشي؟ ماشي. طيب عمر؟ ايه. عاش لسامي يا عمر. عمر، 5 و5 قديش؟ 5 و5 15. برافو عليك. ربحت معنا الجائزة. تسلم. قسيمة شرعية بقيمة 150,000 تصرفها من أي محل بدك إياه، مقدم مجموعة غزلان تجارية. مرحبا عمو. هلا عمو. شلونك يا بطل؟ الحمد لله. أنت شو اسمك؟ هاشم. هاشم شو؟ هاشم والد دخل الله. هاشم دخل الله. هاشم أي صف أنت؟ سابع. سابع. هاشم أنتم مين عايشين بالبيت؟ احكي لي. أنا وأمي وأخوتي. أنت؟ أبوي راح من الأحداث وساكنين هذيك بدايتنا. الله يرحمه يا عمو. تعيش. مين بيشتغل بيتكم؟ ولا حدا. يا هاشم، جبت أواعي ولا بعدك؟ بعد بدي اشتغل. يلا ان شاء الله الله اعطاك اذا الله يسر باذن الله، بس بدك تجاوب على السؤال، ماشي؟ انت لاي صف واصل؟ سابع. سابع. 5 ضرب 5 قديش؟ برافو عليك، ربحت يا بطل. قسيمه بقيمه 150,000 مقدمه مجموعه غزلان السيارية. شلونك يا بطل؟ مليح. شو اسمك انت؟ عمار ياسر أكراد. عمار، عمار انت ومين ساكن بالبيت؟ احكي لي كيف وضعك؟ أنا وأمي وأخواتي، وأمي بتشتغل. بابا بيشتغل؟ لا ميت. الله يرحمه ويجعل مأواه الجنة يا رب. كيف اموركم برمضان؟ ماشي الحال. الحمد لله، الحمد لله دائما بقول الحمد لله دائما وابدا. مزبوط؟ عمار مو؟ عمار جبت اواعي ولا لسه؟ لا. طب راح اسالك سؤال، اذا عرفت وكنت شاطر بتربح معنا، ماشي؟ 55 قديش؟ 15. برافو عليك. كل عام وانت بخير. وانت بألف خير. شو اسمك انت؟ هشام. هشام شو؟ هشام محمد نذير محمد. هشام، احكي لي انت ومين ساكنين؟ كيف اموركم؟ انا وامي واخواتي. انت امك واخواتك؟ اخواتك كبار صغار؟ لا والله، اخت صف، انا وحيد، اخت صف، عندي اختين بنات، اخت صف 10 وواحدة صف خامس. والوالد؟ متوفي الله يرحمه. الله يرحمه ويجعل ما وجه. ايش ترحم؟ زمان متوفي هو؟ اي والله من 2017. الله يرحمه ويجعل ما وجه يا عمر. جبت اواعي ولا لسه؟ والله لسه. الله كريم، الله كريم، الله كريم. ذكرني بالاسم؟ هشام. هشام، هشام، هشام. نعم. نحن برنامج مسابقات، انت تابعنا على الفيسبوك؟ طيب راح اسالك سؤال، عرفت تربح معنا كسوة العيد، ماشي؟ شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. والله انك بطل، برافو عليك. ربحت معنا قسيمة 250,000 مقدمة مجموعة غزلان تجاري. الله يسعدك. كل عام وانتم بخير يا عمر. وانت بخير، الله يسعدك. السلام عليكم. اهلين يا هلا. شلونك خيي؟ الحمد لله تمام. نتعرف فيكي؟ شو الله خليكي؟ ام جود. جود، عاش الاسامي. ام جود، نحن برنامج مسابقات كنا بالحاره هون، فحابين تشاركي معنا اذا ما عندك. يا عادي. ام جود، كيف الوضع العائلي هون؟ انت وين عايشين؟ كيف وضعك؟ والله عايشة أنا وابني وبنتي، عايشين لحالنا. زوج؟ مطلقة والله، تاركنا قاعدين لحالنا. هون بهذا المكان هون بحي الضاحية. بحي الضاحية، ايه. تقريبا مقابل الجامعة. على شو الاعتماد اختي؟ كيف؟ والله على الله. ما في شغل، ما بتشتغل؟ لا والله ما بشتغل مشان اولادي صغار. الله يخليك اياهم ويحفظهم. هون البيت لمين بالاساس هون؟ والله هذا البيت العظيم بس اجار. بعين الله، الله اللي بعين، والله ما بنسى حدا. الحمد لله. ام جود، نحن سؤال وجواب، ماشي؟ إيه. اول شيء جبتي اواعي للاولاد ولا بعد؟ لا بعدني. الله اللي بيرزقك. الحمد لله. ام جود، السؤال الاول اذا عرفتيه باذن الله رب العالمين كسوة عيد لاول طفل صارت جاهزة، ماشي؟ السؤال بيقول لك شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. برافو عليك. قسيمة بقيمة 150,000 مقدمة مجموعة غزلان تجارية صارت عندك، هي كسوة عيد أول طفل إن شاء الله يا رب. إن شاء الله. أنت عندك جود وإيلانا. وإيلانا، إيلانا الله يخليك إياهم. طيب السؤال الثاني لإيلانا، ماشي؟ إيه. السؤال بيقول لك 55 قديش؟ 15. بعتي معنا الجائزة الثانية اللي هي كمان قسيمة بقيمة 150,000 مقدم مجموعة غزلان تجارية، كمان هي كسوة عيد لإيلانا، الله يخليك إياها. يسلموا. أم جود، كيف وضع البيت عندكم هون بالمد؟ كيف؟ والله عادي، ما قاعدين على الحصر وفرشات بس. ما في عندكم، ما في سجاد؟ ما في، ما في بالمرة والله، ما عندي شيء. شو هو عدد سور القرآن الكريم؟ 140. عدد سور القرآن الكريم، أعطيك خيارات: 114، 90 ولا 100؟ 114. برافو عليك، ربحتي معنا قسيمة بقيمة سجادة مقدمة من إدارة سجاد صيدا فرع مول لمدينة درعا. يسلم، يعطيك العافية. تستلميها مع حركة. ما شاء الله، يسلم. إن شاء الله ألف مبروك. الله يبارك فيك. ورمضان كريم. علينا وعليكم يا رب. السلام عليكم. هلا اخي، الله يسلمك. شلونك خيتي؟ الله يسلمك يا رب. يعطيك العافية. الله يعافيك. ام حيدر. عاش الاسامي يا ام حيدر. الله يسلمك يا رب. ام حيدر، نحن برنامج مسابقات كنا هون بالضاحية وحابين تشاركي معنا. ايه. أول شيء كيف الوضع الآن اليوم حيدر؟ كيف الحمد لله. وين ساكنين؟ هون ساكنين. هون إيواء على العظم. ايه. بنهاية حي الضاحية. ايه. كيف الأمور؟ الحمد لله رب العالمين. كيف وضعكم؟ كيف المد؟ كيف مو منيح، بس دايما بنحمد ربنا بنشكره على كل شيء. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله رب العالمين. حلو الانسان يكون متفائل رغم هالظروف. الحمد لله. ام حيدر، ام حيدر اذا عرفتي معنا ان شاء الله. ان شاء الله. السؤال الاول بيقول لك ام حيدر، انت الاساس من وين؟ من حلب. والله اهلا وسهلا. الله يسلمك يا رب. احلى ناس. الله يسلمك يا رب. بما انه من حلب لازم اسالك اول سؤال لازم يكون حلبي يعني. اعطيني انواع ثلاث اكلات حلبيه. ثلاثة؟ إيه؟ المحاشي والكباب، في سفرجلية وفي سماقية، هدول الأربعة. طيب. ربحتي معنا الجائزة الأولى. سلم ايدك. قسيمة شرائية بقيمة 150,000 الله مقدم مجموعة غزلان التجاري. الله يسلم ايديك يا رب، يجزيك الخير. هي الجائزة الأولى، الجائزة الثانية مشان نلبس الثاني إن شاء الله يا رب. السؤال الثاني بيقول لك 5 و5 قديش؟ 15. سلم ايديك يا رب. هي الجائزة الثانية كمان 150,000 مقدم مجموعة غزلان التجارية. سلم قسيمة ايديك يا رب. السؤال الثالث هو إلك، ماشي؟ السؤال بيقول لك، هو سؤال جائزته شوي شوي محزن. أول شيء بدي أسألك كيف وضع المد عندكم بالبيت فوق؟ مادين على شو؟ على سجاد، في كنبايات، شو في؟ ولا شيء الحمد طيب. لله. أسألك سؤال أخير، هو السؤال إلك، ماشي؟ السؤال بيقول لك شو هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ بقرة. الله يرزقك يا رب، وانت بألف خير يا رب، يخلي لك أولادك وأهلك يا رب. السلام عليكم. لين وعليكم السلام. شلونك يا شطور؟ الحمد لله. تعرف فيك؟ فراس عبد الله. فراس، انت ومين ساكن هون في الموضوع؟ أنا وأهلي كنا في فوقينا ناس وجنبينا. كيف اموركم؟ كيف امور الوالد والوالدة؟ كيف؟ ما عليها الحمد لله. الوالدة في عندها مشاكل؟ بس مرض عادي. شو مرض؟ من سرطان. الله يشفيها ويعافيها يا رب. الله يسلمك. الاتكال على الله. راح اسالك اول سؤال، اول سؤال لك، ماشي؟ اي. السؤال بيقول لك 55 قديش؟ 5 زائد 5 يعني 5 زائد 50. 15. ربحت معنا اول جائزة مبلغ. يسلموا. السؤال الثاني لاخوك الوسطاني حمودة. حمودة، ماشي. السؤال بقول لك اعطيني اسم قلعة مشهورة بمحافظة درعا. قلعة بصرة. برافو. هاي السؤال. الصغير قديش عمره؟ من صغير؟ اصغر واحد، اصغر واحد قديش؟ حمود اخوي. قديش عمره؟ صف رابع. صف. جبتوا له اواعيد ولا بعد؟ والله بعدنا. طيب اسالك سؤال، اذا عرفته تاخذوا انت وماما بتروح بتجيبوا له اواعيد ببلاش ان شاء الله يا رب، ماشي؟ ماشي. السؤال بيقول لك شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ البقرة. والله انك بطل، ربحت معنا قسيمة بقيمة 150,000 مقدم مجموعة غزلان التجارية لكسوة العيد، بتاخذ اخوك الصغير انت وماما بتروح بتشتري اواعي، ماشي؟ يسلم. كل عام وانت بألف خير يا رب. وانت بخير. ورمضان كريم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خيي؟ الحمد لله، شلونك انت؟ الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شو الله يخليك؟ ام علاء. ام علاء، عايشة سامي. ام علاء شلونك، شلون امورك؟ الحمد لله ماشي. وين كاينين هيك؟ والله كنا بالمطار. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. هذول الولدين لك ما شاء الله؟ ايه عندي 5 كمان، وعندي واحدة معاقة. لك اياهم. الشاب شو عنده مشكلة بإيديه هو؟ بإيديه واسنان وتشويه باسنان كمان. شو طبيعة المرض هو عنده؟ إعاقة. في تشخيص للحالة عنده؟ لا وراثة يعني من أبوه، من أبوه وراثة. وعندي البنت كمان وراثة من أبوها بيدينها ورجلينها. يعني هو الزوج بالأساس؟ ايه. الزوج موجود؟ مطلق أنا. بعين الله. الله يسلمك. حاليا مستأجرينهم بالضاحية أنتم؟ أنا والله قاعدة هسه عند دار أهلي حاليا. ما في سكن. في شغل، في عمل؟ لا. هنا. اتكال على الله يعني. ايه. وعلى أهلك. الله يسلمك يا رب. معلش نحن برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا إذا ما عندك مانع. لا عادي. سؤال وجواب نحن. ماشي. أول شيء مين من هذول الأولاد بدك تجيبي له كسوة عيد؟ مين منهم بدك تجيبي له؟ هذا عبودي بالأول. عبودي، تعال عبود، تعال عبود، خليكم جنب ماما، ماشي؟ ايه. السؤال الأول جائزته، إذا عرفتي إن شاء الله يا رب، جائزته كسوة عيد لعبودة، ماشي؟ إن شاء الله. السؤال بيقول لك شو هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. برافو عليك، ربحتي معنا الجائزة الأولى، قسيمة شرائية بقيمة 150,000 مقدم مجموعة غزلان التجارية كسوة عيد. ماشي. السؤال الثاني هو للأمور، شو اسمه؟ علاء. تعال يا علاء، تعال علاء. علاء أنت أي صف علاء؟ ما بيقرأ. ثالث. ثالث كبير. ليش ما بيقرأ؟ ما رضي أبوهم يقريهم. السؤال الثاني هو لعلاء. 5 و5 قديش؟ 5 و5 15. بعدي معنا مبلغ مالي. السؤال الثالث والاخير، ماشي. السؤال هو لك وجائزته لك. السؤال بيقول لك شو هو الشيء المصنوع من الحديد، مصنوع من الحديد وكل الناس راضية بحكمه؟ اشي مصنوع من الحديد وكل الناس راضي بحكمه. اعطيك خيارات؟ المنجار. لا، اعطيك خيارات؟ اعطيني خيارات. بسكليتة، ميزان، ولا قبعة؟ ميزان. برافو عليك. لا تمام. الله يسلمك. وكل عام وانت بالف خير يا رب. الله يخير. الله يخليك اولادك. الله يسلمك يا رب. بس بدنا جهدك ترجع المدرسة هلا. ان شاء الله ان شاء الله. الله يعافيك وانت بخير. اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا. شلونك خيي؟ الله يسلمك. هلا. الله يعطيك الله يسلمك. العافية. هلا الله يعافيك. اهلين استاذ. تعرف فيكي؟ نهى ابازيد. شو الله يخليك؟ ام قيس. قيس، عايش لسامي يا ام قيس. الله يخليك يا رب. تفضل الامر لك ما شاء الله. اي والله. شو اسمه؟ رد علي. شو اسمك؟ منير. منير. منير انت اي صف؟ ثاني. ما شاء الله عنك يا رب. منير شو المشكلة عنده منير؟ معه متلازمة مارفن، ضارب العيون عنده ورجليه وعنده مشكلة بالقلب. الله يخليك يا ويخليه رب. الذخر إلك يا رب. الله يسلمك يا رب. ان شاء الله بتشوفوا اولادكم احسن الناس يا رب. الحمد لله. الله يخليك يا رب. قيس، أنا برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا إذا ما عندك مانع. اهلا وسهلا فيكم. سؤال وجواب. تفضل. السؤال بيقول لك اعطيني اسماء ثلاث اكلات حورانيه مشهورة. في عندنا المليحي، واحد. مكامير. مكامير، اي. ايه، اذان شايب. خلص بس. ايه. ربحتي معنا مبلغ مالي. الله يسلمك يا رب. في سؤال ثاني هو يخليك. هو هو للامور كمان ان شاء الله يا رب. ارد على عمو. انت اي صف قلت لي؟ ثالث. يا بطل، 5 زائد 5 قديش؟ 10. والله انك بطل، برافو عليك. ربحت معنا مبلغ مالي. يسلموا. شكرا استاذ فراس، شكرا وانتم بالف خير. الله يخليك يا رب. شكرا لكم، شكرا لكم، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله بتنعادوا عليه من السالمين يا رب. الله يعطيكم الف عافية. مشاهدينا لهون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم، على أمل أن نكون قد وفقنا فيما قدمناه خلال هذه الحلقة. ونذكر بطبيعة الحال بأن جوائز هذه الحلقة النقدية كانت مقدمة من فاعل خير في حي السبيل بمدينة درعا. أما بالنسبة للقسائم الشرائية وهي قسائم كسوة العيد كانت مقدمة من مجموعة غزلان التجارية، وهناك أيضا كان مشاركة من إدارة سجاد صيدا بتقديم بعض السجادات خلال هذه الحلقة. شكرا لطيب المتابعة وشكرا للدعم الكبير والتفاعل الذي تقدمونه خلال هذه الحلقات. هذه تحيات فراس الأحمد وفريق العمل. السلام عليكم.